ما الحفاظ اللي كله كله تخلعنا خويا الليل كله حفاري pompiers ما كانوش، عيطوا عليهم تيجاوبوا له الدخان كلشي، عيطوا عليهم بعث الناس عاد هما بشوية عليهم، الدار بشوية طيح بشوية من الفوق هما والو، طاح الدار الاولانية ها هي طاحت عليها هذه الثاني والثالث والحوانت مسكين. كنعرفوا المصير ديالنا حنا شنو هو، واش نبقاو ناعسين في الزنقة؟ هذوك الناس اللي ديورهم طاحوا اشنو غنديروا لهم؟ اشنو غنديروا؟ فين يمشيو؟ الدولة مع الدولة الناس الحل الدولة ما كانش الدولة طاحت عليه الطافيه مسكين. خارجين عريانين، راه الناس اللي عطانا فولا، اللي عطانا جلابه، عطانا خارجين حفيانين عريانين. الدريه مسكين سخفات، الدريه مسكين سخفات، الدريه مسكين سخفات، الماء عليها. كنت غنموت يعني كي شفتي الواقع على قدام عينيك. هاد المصيبة وقعت مع 12 لاروب قد 12 لاروب، 12 لاروب هادشي اللي كاين، 12 لاروب وقعات. وامتى جات المساعدات؟ جات هذوك جوج هنا. المهم الناس كانوا يعني الدراري كانوا جبدوا اللي جبدوا وعتقوا اللي عتقوا، اما دوك اللي غيجيو يعتقوا من ال pompiers راه déjà غيكونوا ماتوا. الدار اللي en face معنا ما كان فيها حتى شي حاجة، رابت على دارنا ريبه ثلاثة ديال الديور متقوده. وانتم الدار ديالكم ماشي من الديور اللي زعما كانت السلطات قالت لكم خصكم تخرجوا ولا فيها مشكل؟ ابدا، دارنا حنايا رابت عليها دار هي اللي ريبتها، يعني ماشي رابت وحديتها ولا هذا. كتاب هادشي يقدروا علينا الله. كنتوش حاسين بها شحال؟ كنا حاسين، ما كنا طالعين، ما كنا عارفين. اختي طاحونا الدار، طاحوا الديور، دار طيحت الديور كاملين. الناس اخويا اربعة ديال الديور، ها انتم كتشوفوا على عينيكم. الرابعة ثلاثة، اربعة ديال الديور طاحوا، حوانت كلشي خسائر ماشي مادية، راه اكثر. ودابا الان كيقولوا 9 ماتوا. ما جاو حتى نعس. ولاد الدرب هما اللي هزوهم مساكنين في الخطر، ولاد الدرب براسهم هما اللي في الخطر. كنسمع بحال دربنا ما كاينش بحالو، وحنا تشردنا دابا. الدراري خرجوا 5 ديال الناس قبل ما يجيو للبومبيه. هادشي كارثة، هادشي راه ماشي. حنا فين غنعسو، فين غنباتو، فين حوايجنا مشاو وراقينا، ما عندنا حتى شي ورقة كتثبت شكون حنايا، ما عندنا حتى فين نعسو. شنو هو اللي يديروا معاكم؟ يديروا حل ديال القديمة، يديروا حل. لا هما شنو اللي يديروا معاكم؟ الناس راه والو، حنا في الزنقة، شي حد معنا شي حاجة، الكلاب وسولوا فيهم، حنا ما سولوش فينا، ما عرفوناش مالنا، حنا واقفين اش دايرين ناعسين في الزنقة. عيب اصاحبي هذا الشيء هذا، والله الا عيب بالله. راه هاد الناس خصهم يشوفوا من حالهم، والناس اللي مزيرين ولا شي حاجة يعوضوا ليهم السكن ويسرحوا الطريق. كاين الطريق اللي مزاحمين يسرحوهم هما ويقادوهم ويصلحوا الديور لعباد الله، والناس كاع يعاونوهم. كيما بحال غادي تعطيه appartement، بحال غادي يصلح ليه دارو وغادي يعوض، بحال غادي كيسكن appartement. ما شاء الله وصافي. بلاتي بلاتي نطلبوا من الله سبحانه وتعالى وصاحب الجلاله يلتفت واحد الالتفات على هاد الناس، لان راه بزاف ديال الناس يعني محطمين، بزاف ديال الناس مساكن بدون مأوى، فهمتي؟ ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما غاديش نقول لك غير دار ولا جوج، راه المدينة القديمة كلها مهددة بالانهيار، كلها من الاول حتى الاخر. يعني الله يدير شي تاويل.